اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين يا رب العالمين يا رب المستضعفين اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اشف مرضنا ومرضى المسلمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا أرحم الراحمين يا رب المستضعفين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا شاكرا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة ونجاة من النار يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا شهيدا إلا تقبلته يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعل
واجعل الجنة هي دارنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا مطهر القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم اعطنا ولا تحرمنا. اللهم ارزنا وارض عنا. اللهم آسرنا ولا تؤسر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين المظلومين في فلسطين. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم سدد رميهم وأنزل السكينة في قلوبهم وأيدهم بروح القدس. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى بالصليبيين. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم وضمن نساءهم. اللهم أخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أخذهم كما أخذت عادا وثمود. اللهم سلط عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان نوح. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك وفي ساحة القتال وفي غزوة الهند. اللهم إنا نسألك قتل في سبيلك. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من سكرات الموت ونعوذ بك من سكرات الموت. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا قيامنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصدقاتنا. ربنا تقبل منا. اللهم تقبل منا أعمالنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا
اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت